أتذكر تلك اللحظة التي لم تفارقني يوما، ولكن فرقتني عن الحياة. كنت في السيارة وبجانبي زوجتي، وبالخلف ابني ذو السنة الواحدة من عمره. كانت زوجتي حينها تدعو لي دعاء يبكى له من شدة جمال صوتها الصلب، وكان يزن نائما كالملائكة يبتسم كما لو أنه رأى الجنة حينها من مقعده. فتحت عيني ولم أستوعب أين أنا، أين زوجتي وأين ابني. سمعت صوتا ينادي في عقلي من بعيد: حمدا لله على سلامتك. أيقنت أني كما أنا الآن فقدت الحياة، فقدت زوجتي وابني. لا تكن سببا في أن يفقد أحدهم الحياة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. صدق الله العظيم.